ازيك يا جماعه عاملين ايه؟ نزلت فوت وسالتكم فيه لو هنزل مود في جي تي ايه تحبوا يكون عن سبايدر مان ولا ايرون مان؟ والاغلب يختار سبايدر مان، وايرون مان ممكن يكون الحلقه الجايه او اللي بعدها. بصوا بقى يا جماعه، المود ده انا حافظه، المود ده انا كنت محمله في اللعبه علشان كان نفسي العب بتاعه البلاي ستيشن لحد ما حملتها وبقيت العبها. فاول حاجه عشان نشغل المود لازم ندوس كنترول واو. بالظبط. نشغل ايه كده المود كده بقى اون. تمام، بعد كده نختار بقى ايه البدله، نخليها بس نشوف بس ايه البدله كده اللي هي العاديه اللي هو من غير ما نختار. تمام، دي البدله، بس هو في فتق من تحت، انا عايز اختار كده ايه بدله حلوه. بصوا يا جدعان هنلعب بدي لحد بقى ايه مع الوقت نغيرها. فاول حاجه هبدا اعملها ان انا انط نطه قويه عشان ابدا بقى إيه يا جماعه اطير. النطه القويه بقى بتتعمل ازاي؟ المفروض ان انا افضل اجري كده، بعد كده ايه ادوس على شيفت. ايوه بالظبط. بصوا يا جماعه المفروض ان ده احسن مود سبايدر مان هتلاقوه في اللعبه، مش هتلاقوا مود احسن منه. ده السوينج العادي يا جماعه. تمام، لو انا عايز اعمل سكيلز وانا بطير بصوا بقى ادوس كده ايه على اف وبالظبط. فابدا اجرب الثمان قدرات اللي عند سبايدر مان على اكتر ناس انا كنت بكرههم. الناس دي يا جماعه ما كانوش بيخلوني اعرف العب اللعبه زمان غير لما حملت ملف تختيم للعبه عشان اقدر اخلص منهم. العصابه دي. تمام، انا هبدا بقى ايه يا جماعه، بقى انا كده خلاص الحمد لله ربنا اداني القوه. ابدا بقى ايه يا جماعه اتفرج عليهم شويه. اول حاجه عندنا اللي هي الشبكه العاديه. تمام، فاحنا ايه هو ايه ده؟ انا لو برمي عليه تلج مش هيبقى كده؟ هو مش المفروض يتربط؟ طب خلاص خلينا نجرب اي حاجه تانية. ماشي، دي المفروض ان هي بتطيره، المفروض يعني. ايوه بس ما حصلوش حاجه، انا عايزه يموت يا جماعه. طب نجرب كده التانية. هي لا، دي المفروض بقى يا جماعه ان دي لو وراه حيطه المفروض ان هي بتشبكه فيها. فنجرب كده ايه، المفروض ان هو كده يلزق في الحيطه اللي وراه. ايوه بالظبط. انا كده خلصت من اول واحد، لسه فاضل لي 16. نجرب بقى على ده يا جماعه العناكب اللي هي بتساعدني المفروض. بصوا يا جماعه في حد هيضربني ولا ايه؟ ايه طيب بصوا نضرب ده كده عشان نخليه ايه يضربني. طب استنوا يا جماعه، ما دام ان العصابه دي خافت مني دلوقتي وعملت نفسها مش شايفاني، انا هبدا ايه اطلع الغل على الظباط. ايه ده يا جماعه مفيش حد عايز يشارك معايا ليه؟ يا جماعه في ايه يا جماعه مفيش حد عايز يشارك معايا؟ ايوه دول بصوا يضربوا عليا. يلا اخلص بس ايه معايا، بس مش انا اللي اضربه، هخلي العنكبوت هو اللي يضربه. هو بس يا جماعه العنكبوت. ايوه اخيرا. هل بقى ينفع امسك سلاح ولا لا؟ ينفع امسك سلاح بس مفيش اي حاجه. طب نضرب ده كده. ايوه خلص يا سبايدر. ايه ده من طلقه كده خلاص رجع. هبدا اجرب بقى يا جماعه الكهرباء، المفروض ان دي بتكهربهم فنجرب كده. هو ما اتكهربش يا جماعه، هو وقفهولي بس لكن هو ما اتجرب. طب اعمل ايه؟ انا هموت. هو يا جماعه اصول الحرب ان انا لما الاقي نفسي خلاص هموت اخلع ببساطه. هو المفروض يا جماعه يكون في مهمات بتيجي تبع الموت، بس انا مش عارف هي مفيش ولا مهمه جات لي لغايه دلوقتي ليه. انا رجعت يا جماعه ولقيت ان هو عشان يظهر لي المهمات بتاعه المود لازم اكون مخلص اللعبه، فانا دخلت على نسخه كنت مخلص فيها ورايح بقى عشان اعمل المهمات. ايوه بالظبط. ايه ده بقى؟ تقريبا في عربيه بتتسرق. طب استنوا بصوا بقى يا جماعه، دي بقى حته اكشن مش هتلاقوا زيها في اللعبه الاصليه بتاعت سبايدر مان. استنوا بس ايه، بس اقفش بس فيها وايوه كيو اي ولا ايه؟ ايه ده؟ ايوه بالظبط. اعمل ايه بقى؟ ايوه اربطه. وده بقى التاني بقى اطلع بقى. ايوه. الله الله بجد يا جماعه. يعني بجد اتحدى شركه مارفل تعمل بنفس السلاسه والواقعيه دي. بصوا يا جماعه لو سالتوني على الواقعيه هنا ان هو ازاي بيطير وهو مفيش حاجه حواليه يمسك فيها بالشباك، تمام، اقول لكم يا جماعه ان هو في غيوم يا جماعه، يعني ما تفككوش كتير وفي اخر تتكسفوا. في غيوم يا جماعه يمسك فيها حته بس كده، حته والنبي. الله. ايوه استنوا بقى يا جماعه، انا هنا جاي البلد دي علشان احميها. تعالى لي كده. ماشي اطلع روح امك يلا. ايوه يا جماعه انا جاي هنا عشان اادي واجبي كما هو مفروض عليا، تمام، مش عشان اهزر ولا اروح العب على العماير. هبدا يا جماعه اروح للمهمه اللي عندي اللي المفروض ان انا اتجسس على ناس. فايه نبدا كده بس نروح هنا كده. تمام، نقف بس كده ايه ونتصرف معاهم. ما فهمتش اي حاجه من اللي هو اتقال ده. تمام، بصوا ده قفشني. ايه ده؟ طب ما الكهرباء شغاله يا جماعه، امال ليه كانت بتصنمهم في المدينه؟ استنوا بس يا جماعه ياخد نفس بس. ماشي خلصني بس. ايوه الحمد لله. اتكل هو كده على الله.
طب نجرب بس ايه عليهم تاني يا جماعه، نجرب اللي هي بتاعت الشباك دي نشوف هتكلبشهم بجد ولا لا. طب ما هي شغاله اهو يا جماعه، ده انا افتكرت المود وحش والله. لو دوست على اف هيشدني ليه تمام، فانا ايه عايز بس اخلص بس الناس دي حبه حبه كده. واقول لكم يا جماعه انا هديها تجسس، بس شكل الراجل ده ايه قفشني، فايه ننزل له بس كده. بصوا يا جماعه هو سبايدر مان هنا ايه ضعيف كده شويه وبيضرب ضرب في الهوا تمام، فانا ايه عشان اقتل واحد لازم اقعد 50 سنه اضرب فيه. ايوه مع السلامه، ده ريح نفسه وريحني. ما بيجيش فيه حاجه. طب نجرب كده دي عليه. الله الله، طب ما هي بتكلبش يا جماعه، ده انا افتكرت المود بايظ والله. في حركه بقى المفروض ان انا هجربها على اللي تحت ده. لو انا ايه دوست كده ايوه تمام، شفتوا طاري ازاي؟ هجربها بس ايه يكون حد بس ما فوقوش سقف. فين بقى يا جماعه الناس التانية؟ ايوه هم تمام، تعالوا لي بس كده بقى نجرب بس عليهم دي ايه اللي هي بتكلبش كله. نجرب بس نطير ده، هو بيلجلج. بصوا يا جماعه انا هموت، اعمل ايه بقى يا جماعه في الحاله دي؟ اتعلموها مني، لما تكون هتموت اعمل كل حاجه عندك تمام. نكلبش ده كده ونطيره ونموت ده كده. ده انا خلصتهم والله، ده انا كنت فاكر ان انا بهبد وخلاص. فين بقى يا جماعه؟ في ناس تانية في الدور اللي تحت يعني ولا ايه؟ ايوه هنا. طب هموت، طب اعمل ايه؟ طيب ده ينفع معاه ايه؟ احنا هنستخدم بس كده ايه العناكب بتوعي على ايه، على حبه ايه ده، طيروه كده يا جماعه. وبعد كده ايه نروح لده كده، مش عارف اعمل فيه ايه، اختاروا انتوا يا جماعه، اكهربه ولا اطيره؟ انا كل حاجه عندي خلصت. طب الكهرباء برضه خلصت. طب دي تمام، دي طيرته برضه. ده انا عايز اطلع له، طيب اعمل ايه؟ ايوه المفروض كده ان انا كده. ايه ده خلصت؟ طب ما تجيبوا حاجه اصعب يا جماعه. هجرب كده يا جماعه اخد شنطه من اللي هو كان بيبقى سايبهم. يا عم اسكت بقى يا عم يا ناقصك. هنعمل بقى يا جماعه انبوكسنج للشنطه، نشوف بس جواها ايه. الله جميل قوي الكلام ده. استنى يا جماعه انا نسيت وعدي الايرون مان يا جماعه، انا لازم دلوقتي اروح انقذ العربيه اللي هي قال لي عليها دي. ايوه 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 تعالى لي بس كده بابا. هم شكلهم ما يعرفوش ان انا جيت المدينه يا جماعه، عشان كده واخدين راحتهم قوي. ما ايه الهبل اللي انا بعمله ده برضه؟ طب انا اعمل ايه ده؟ ما هو طبيعي تفشل. هنا المفروض ان في مهمه تانية، بس دي بقى يا جماعه عباره عن ويفز تمام، ان انا ايه ويف 1 يكون مثلا فيها ناس حبه قليلين. ايوه تمام، اعمل بقى معاهم ايه دول عايزين بتاعت جرين جوبلين دي كده تمام. واروح بس ايه اكلبشهم كلهم كده. هي مش شغاله ولا ايه؟ ايوه بالظبط. طب بصوا يا جماعه انا كده هموت لو انا ايه ما ايوه طيرهم كده وروح لي كده على ده اللي ماسك سلاح. بصوا يا جماعه تقريبا كده ايه مفيش حد هعرف احاربه غير لما اكون مكلبشه. ايوه ايه ده؟ بس ده ما نفعتش معاه يا دين يا جدعان، دي ويف 1 وعملت فيها كده، امال ويف 2 هتبقى عامله ازاي؟ ماشي بصوا بقى يا جماعه الحركه دي. استنوا بس يا جماعه، طيب اوريهم الحركه والنبي اوريهم الحركه. ماشي اعمل كده ايوه بالظبط، شفتوا اوريكم تاني، سميتوا عليا يعني يا ديني. انا بعمل ايه؟ بصوا بقى يا جماعه الحركه دي. الله شفتوا 3 ماتوا من ضربه رجل واحده تمام. دي ويف 3 بقى يا جماعه. ايه انا عايز بس ارتاح شويه، انا مستني فوق كده املى دمي لحد بس ايه ما انزلهم انا دمي كامل. ماشي كده دمي اتملى، ننزل بقى ايه عليهم واحد واحد كده. عايز بس اجرب بس الحركه يا جماعه اللي انا شفتها يا جماعه، كنت بعملها والله بسهوله. بصوا يا دين النبي. ايوه شفتها، بس هو كان في ناس بس صادين رجله من تحت تمام. ده كده ايه اجربها بس كده معاه. بصوا يا جماعه انا تعب نفسي ليه، انا هشبكهم دلوقتي كلهم في بعض. روح انت طير خلصت. ماشي اي حد يعدي بس من هنا كده يا جماعه. طب استنى انا اخليهم يعدي. ايوه بالظبط. واحد تاني بس يعدي كده من هنا. فين انا ضربتها فين انا؟ ايوه حد يجي لي هنا يا جماعه. هم فهموا ولا ايه دول بيرجعوا؟ تمام نشبك بس واحد واحد كده. عشان نشبك ده كده نخلص. ايه ده راح فين؟ ده رجع ورايا. بصوا بقى يا جماعه في دوج فظيع تمام. بس انا بس اخلع بس من هنا.
لو انا المفروض ان انا لو دوست كليك يمين مع شيفت وعملت كده. الله الله، بصوا بقى، يلا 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 عايزكم تضربوني بس. بصوا ولا اي حاجه يا جماعه بتيجي فيا. يا دي انا نزلت 2 بس من اصل 10. تعالوا لي بقى كده يا جماعه، ايه انا خدت معاكم اخري، هستخدم عليكم اي حاجه ينفع تستخدم. تعالى المفروض ان هم ينزلوا ايه مخلصين كده. اظن ان هم يفتحوا لي بدله لما اخلص، عشان أنا عمري ما خلصتها دي. فاضل واحد. انا عارفين بقى يا جماعه الواحد ده دايما بلاقيه فين؟ اقسم بالله بلاقيه دايما تحت الارض. يعني بصوا لو انا نزلت كده ان او سي، لو شغلت كده ايه النوكليب كده، هو مش راضي يشتغل ليه؟ النوكليب مش راضي يشتغل، بس هو مليون في المية بيبقى واقع تحت. يعني كده خلاص كده مستحيل اخلصها، دايما بيبقى في واحد وقع تحت. بصوا خسروني فيها عشان واحد وقع تحت الارض. جليتش اصلا من المود مش مني انا. نروح بس ايه نخلص بس على العربيه دي، بس اعوض فشلي بس اللي انا عملته ده. خسرت. بصوا يا جماعه، شايفين انا المفروض ارجع في كلامي اقول لكم ان ده اوحش مود ممكن تجربوه. جربوا اي مود تاني غيره، واظن ان هو كفايه قوي كده عليه. بس واشوفكم الفيديو الجاي، سلام.